اوكي نديرو واحد لابليكاسيون ديال هادشي اللي شفنا دابا. اوكي ناخدو هاد ليكزامبل اللي كاين في الكور، اكزامبل تري انتريسون. دونك الا فهمنا هاد ليكزامبل غنخرجو لي بلانش. قلنا تو تالور كنبداو بلا فيكونداسيون، هذا هو لو بوين دو ديبار. الانسان العاقل كيبدا بلا فيكونداسيون حيت هي الساهله. الا مشى شي واحد اخر كيقلب على شي حاجه اخرى يجيبها في راسو. نبداو توجور بلا فيكونداسيون. علاش؟ باسكو لا فيكونداسيون كتعطيني الزيغوت، والزيغوت الي دو زين، وقبل من لا فيكونداسيون كاينين لي غاميت ان. دونك هاد الثلاثه الثلاثي هذا غاميت فيكونداسيون زيغوت، هاد السطر هذا كيتعاود. دونك الي ستابل، كيتبدل. شو هو لو بوين دو ديبار وهو لا كلي ديالي. دونك اون فوا كنديتيرميني في السيكل ان شاء الله نهار الامتحان هاد لي 3 بوين، سي فيني لو سيكل. لي سيكل الله يرحمو فريمون سال الفيلم. خصني نكون غير فاهم الكور وعارف لي تيب دو فيكونداسيون، والسيكل ان شاء الله نجيبو صحيح. اوكي ديجا لو سيكل اون غان دي بوين، فريمون سي كادو السيكل. الا كنت فاهم السيكل سي ان كادو. دونك لي غاميت ابري فيوزيون سا دون ان زيغوت. لاحظوا هنا عندي دو تيب دو غاميت. لاحظوا اش داروا لنا هنا، داروا لنا دو فلاش، يعني كاين غاميت مال غاميت فيميل. توجور يا دو تيب دو غاميت، دي غاميت مال دي غاميت فيميل. لكن في هاد لاحظوا انا كيفاش غادي نخدم. شوفوا الخدمه كومون، سي با كومون سا دوا ايتر مي كومون جو في ترافايي موا، باسكو شاكان عنده الطريقه ديالو. شوفوا كيفاش غادي نخدم. غنخدمها بالقوالب. عندي غاميت مال وغاميت فيميل. اوكي نرجع باللور، غنقول الغاميت ان، ما نزيدش في القدام، نرجع باللور. غنقول لا ستركتور اللي عطاتني الغاميت خصها تكون ان، غادي نحط ان اخرى هنا. اوتوماتيكمون انا فاهم الكور وفاهم شنو غادي نقول. غنقول لا ستركتور اللي عطات الغاميت سميتها غاميتوفيت، وغادي نكتب غاميتوفيت غير مع راسي في ورقه. غنكتب غاميتوفيت عطات الغاميت، ها هي غاميتوفيت ان سا دير ابلويد. وحنا كنخدموا في لو كاف ديال بلوري سيلولار. دونك توجور لي انديفيدو ou bien les générations اللي عندنا c'est pluricellulaire. OK. Par contre les gamètes c'est une seule cellule. Zygote c'est une seule cellule. Spore c'est une seule cellule. Faites attention. رجع عاوتاني باللور. ولا بركه نحبس هنا باش ما ندوخكمش. نحبس هنا سي بون. هادي ديالي انا ضربت شحال ضربت غاميتوفيت سي كي برودوي لي غاميت، وضربت الغاميت ودزت الفيكونداسيون وقع عندي زيغوت. وشنو شفنا تو تالور؟ شفنا نورمالمون حبسنا هنا في لي فيديو اللي درنا، حبسنا هنا. دونك هاد لابارتي ديالي هادي جايبها معايا كور. هادشي كله غير كور. لا ميم شوز هنا. زيغوت ابري ميتوز غيصاوب ليا واحد لا ستركتور. تو تالور قلنا بلي زيغوت ابري ميتوز كيصاوب ليا اون ستركتور. هاد لا ستركتور غتكون نورمالمون دو زين. اوكي je m'en fous. هاد لا ستركتور سي كوا؟ je vais vous dire pourquoi. هاد لا ستركتور سي دو زين. اوكي نورمالمون هنا عندي ميوز. فويي هنا عندي ميوز. الميوز شنو كيعطيني؟ شنو شفنا باللي ابخي ميوز عندي لي سبور. شنو كيوقع لهم الميوز؟ واش لي غاميت؟ واش شي حد يجي يحط ليا ميوز وابخي ميوز غاميت؟ نو. هذاك الي مور، مات. ميمكنش نحط ابخي ميوز غاميت. قلنا غاميت كيجيو باغ سامبل ميتوز. قلنا لي غاميت كيجيو باغ سامبل ميتوز من لو غاميتوفيت. بيان سور اون ستركتور او نيفو دو غاميتوفيت تاع لو غاميتوسيست. دونك لا ميوز كتعطيني لي سبور، نحفظها بحال ما هكا. دونك ابخي ميوز عندي لي سبور. و بيان سور لي سبور قلنا تو تالور، قلنا لي سبور سون توجور ابلويد، سي توجور ان. باردون هنا سي ان. و بيان سور باش يكونوا عندي دي سبور خاصني واحد لورغانيزم، واحد لا جينيراسيون سميتها لي سبوروفيت. فوالا سبوروفيت. كيفاش خصو يكون؟ دو زين، باسكو لا ميوز كدوزني من دو زين vers N. Donc 2N, réduction chromatique, N, spore. Et bien sûr, les spores, ils vont germer.
Les spores شنو كيديروا la germination. ماشي شي واحد يقول لي les spores كيديروا la fusion. Donc في QCM لقيتو spores كيديروا fusion نضربوا عليها. Spores كيديروا la germination. Voilà, donc les spores داروا germination. Bien sûr par mitose, multiplication. عطاوني un gamétophyte. Donc le cycle نعاودو دابا. Le cycle ديما نقراه نبدا من الفيكونداسيون. Fécondation, عندي l'union des gamètes, عطاني zygote de zen, simple mitose, عطاني sporophyte qui va produire des spores, et bien sûr après méiose, هيا la méiose, les spores, et ainsi de suite. هذا c'est un exemple didactique ديال الcycle. Ok. نشوفوا exemple الثاني. قالوا لنا adulte capable de produire des cellules reproductrices. Donc les cellules reproductrices, que ce soit les gamètes ou bien les spores. Donc les spores font la germination, les gamètes font la fusion, et فقط les gamètes qui font la fusion. Non. كاين حاجة أخرى كدير la fusion. Et c'est de la reproduction sexuée. قلتها ونعاود نقولها. Faites attention في QCM. La reproduction sexuée نقدر نديرها بلي gamètes ونقدر نديرها بلو تال. Le tal entier يقدر يدير reproduction sexuée exactement le mycélium. Mycélium. أنا نجبدو في l'exemple du TP. Bien sûr. Voilà. شفنا la péritogamie. الناس اللي شافوا déjà هاد لا فيديو اللي كنت درت ديال TP. Quatrième échantillon. Champignon de Paris. شفنا في هاد لا فيديو خدمنا ensemble قلنا وعاودنا قلنا بلي les deux mycéliums qui sont des ifs puisque il est cloisonné كاينين الحدود بين les cellules هاد les deux ifs كيديروا fusion subhanallah fusion entre deux mycéliums ça va former un mycélium secondaire bien sûr هادشي شفنا en détail du détail donc اللي ما شافش هاد لا فيديو وعنده بروبليم مازال في هاد الشامبينيون دو باري فريمون خصو يدخل الامتحان وفاهم هاد الشامبينيون دو باري essayez de revoir la vidéo ديال TP donc هنا fusion entre les deux mycéliums entre les deux ifs c'est une reproduction sexuée je dis bien sexuée soit سميتها péritogamie soit سميتها somatogamie وعلاش سميتها somatogamie parce que ce sont des cellules somatiques subhanallah des cellules somatiques qui diront la reproduction sexuée je reprends des cellules somatiques yani ce ne sont pas des cellules sexuelles ce sont des cellules somatiques donc ce ne sont pas des gamètes les gamètes ce sont des cellules sexuelles non ce sont des cellules végétatives c'est de la reproduction végétative et c'est sexué voilà donc fusion entre deux ifs et c'est de la reproduction